رقية العين والحسد من موقع الله الشافي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين فاقع لونها تسر الناظرين. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير وهو اللطيف الخبير. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد لا تدخلوا من باب واحد لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني واصنع الفلك بأعيننا واصنع الفلك بأعيننا واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. ولولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم
البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير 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 وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.